خوتي وخواتاتي، مساء الانوار عليكم. ايوا الزميته يا الزميته، حنايا من بعد ما تقديت البارح هذيك التقديه ديال الزميته، بديت كنحمر في الطحين. غادي ندير غير 2 كيلو، الله يجعل البركة. بديت الطرف الاول، وهذا ما كنبغيهاش تحمر بزاف، هكا يكفي. ايوا تغربيل، لا لا تغربيل، غربلي غير اللي يتكال، اللي ما يتكال حيديه. لا في الحقيقة هذا كنشدو كنعاود نحطو هنايا. غادي ديك المكركبين غادي نحيدهم نبزعهم ونعاود نردهم في الصينية يتحمر. خوتي بغيت غير نوريكم هاد الطحين اللي جالسة نحمر فيه. شفت هادشي غادي ياخذ وقت طويل، كيعذب هادشي. كل نوبه كنخرجو نقلبو. الاولانية كانت حرقات ليا دغيا دغيا، بدات تشد فيها هذا شي الجناب ديالهم ديال الصينية تحرقوا. ايوا حاولت نخرجهم، المهم غربلتو، حيدت كاع داكشي اللي الحبيبات الصغيورين رميتهم. ايوا درت 2 صينيات هنايا في الفران، غادي ندير 2 صينيات. اللي تحمرات هذه غادي تحمر من الفوق، دايرة من الفوق، دايرة على هذه من الفوق ومن التحت. غادي نبقى غير نقلبهم، هذيك الفوق غادي نحيدها نديرها تحت، والاخرى هكا في الفوق تنكملهم بالزربه بهذه الطريقة هذه. كنحاول هاد الكرات هادو اللي تكوروا ملي كنخرج هذا من الفران كنحاول نبسطهم باش يتحمروا مزيان. صافي وغادي نرجعو هذا الفران. هاد الجناب ما عرفتش علاش كي يتحمروا دغيا قبل من الوسط، فغادي نحاول نديرو في الوسط. انا خوتي خواتاتي راه كنحاول ندير معاكم تجارب. غنحاول نديرو غير هنايا في الوسط هكا. باش يدخلوا الطياب. حيت هذا نحمرو يتحمر من فوق شوية، تحمر من التحت. وليت عاد كنقول حسن عوان الطراح مسكين ديال الفران اللي تيجلس وجهو النهار كامل في الحرارة. تي واحد الحرارة خوتي كتطلع مع الوجه، الوجه كيولي احمر. غير اللي يمشي يدير واحد nettoyage للوجه من بعد ما يكمل من هذا الزميته يستغل الفرصة. الواحد يستغل الفرصة ما حد وجهه سخون، كاع les points noirs يخرجوا له يتحيدوا. هذا راه شي شوية مازال لها غير شي شوية نرجعها تحمر، نديرها الفوق. الغربل ويا الغربال اللي باقو ماشي رجال. ايوا هكا خاصنا نغربلو بعض الخطرات من حياتنا الناس اللي ما يصلحوش فيها، هادو اللي بقاو ماشي هما اللي غادي يصلحوا لينا. كنعطيوهم بعض الخطرات امل يمكن يتصلحوا، ولكن لما تصلحوش احسن شيء نرميوهم. ججلان يا ججلان الذهبي، هذا الججلان ديالنا صافي حمرناه. اللوز ديالنا ها هو تقلا، غادي نديروه يتقطر على ما نقليو داك الاخر، لان غادي نديرو القوام كله ان شاء الله. باذن الله غادي نخلطوه، ومن الاحسن الجلجلان غادي نطحن النص والنص غادي نخليه هكاك باش كيعطي ديك اللذة في الزميته. الزميته اللي كيقول لها كلها وكل مدينة واش كتقول لها، كاين اللي كيقول لها الصفوف، كاين اللي كيقول لها الزميته، على حسب. Для получения бесплатной консультации за عندنا حنا سيدنا الله يجوز سنوات كيما عرفتوا باقي مع القرارات. اذا ما سولوش هذاك العبد عليه كيما الحكام. هو السلام ماشي كامل. شكون اللي كان؟ شكون هو الناس اللي كيديروا؟ شكون هو الناس اللي كيديروا؟ حبة حلاوة والنافع هما تقريبا نفس المذاق. هي حبة حلاوة شوية كما قالوا حلوة شوية على النافع، والنافع كينفع. النافع والله العظيم اللي عنده مشكلة ديال المعدة والحريق المعدة غير ياخذ واحد الكميشه ديال النافع، والله الا لا كيعاون. انا دائما ملي كضرني المعدة كناخذو، كيعاونني زوين. الريحة كتعطي ديال النافع، الله على ريحه شحال زوينة. جيت حتى غادي ندير الكاوكاو، مشيت لقيتو شريتو مالح، داك اللي فيه الملحة، قلت راه نغسلو ونشفو في الفران ونطحنو نديرو يجي مزيان. ايوا داكشي اللي درت، غسلتو وسقطرتو، مسحتو بالقاغيط هكاك تنشفو كلشي وحطيتو كنحمر فيه. ايوا الحداقه ديالي وانا نساه وتحرق ليا. دابا صدقت باقي ما دايراش كاع الكاوكاو انايا. يلا حدي درت اللوز وخلاص، النافع والجوجلان والقرفه وحبه حلاوة. غدا ان شاء الله غادي نمشي غير نجيب الكاوكاو والمسكه الحرة والكوزه الا لقيتها في هاد البلاد السعيدة. قربنا نحجو، قربنا نكملو زميتنا، 3 ايام وحنا في الخدمة فيها. تبارك الله راه الروايح كتعطي. يا ربي تسمح ليا وانا صايمه، الريحة بنينه. يلا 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 قربنا وقربات المغرب. يا ربي وجدنا هادشي قبل المغرب. واخيرا الزميته ديالنا كملات اسيادي، غير هي درت فيها بزاف ديال الزيت زايدة، ولكن غادي تشرب، مازال غادي تشرب باذن الله، غادي تشرب. انا تاخذ وقت. ايوا كانت هذه هي الزميته ديال هذا العام هذا، ان شاء الله باذن الله نكملوها بالصحة والسلامة.